ايه بس مش للدرجه دي يا فنان. صحيح انا بيك فان ليوسف الشريف، بس برضه مش للدرجه دي. بس بصراحه ما اقدرش اقول ان كل ده افوره، للاسف فيها جزء من الحقيقه. بس في الاول في كام حاجه كده عايزين ندردش فيها مع بعض. لازم نعرف ان الاساس في كل فيروس هو الحمض النووي بتاعه، واللي ممكن يكون DNA او RNA، واللي موجود في كوفيد 19 هو RNA، ومتكون كمان من البروزات او سبايكس اللي طالعه منه دي، وبسببها سميناه كورونا، يعني تاج، بس كورونا باللاتيني. والسبايكس دي هي اللي بتخليه يقدر يدخل الخلايا ويصيبها ويستغلها لحسابه كمان. يستغلها لحسابه عشان يصنع نسخ كتيرة منه. وأهم سبايك موجود هو S1 بروتين. تمام جدا لحد كده، بس برضو معرفناش ايه علاقة كوفيد 19 بكوفيد 25. الاتنين أعراضهم مختلفة تماما. كوفيد 19 أعراضه شبه البرد ويصيب غالبا الرئتين، وكوفيد 25 في المسلسل الناس بيبقوا زي الزومبي ويتجننوا. طب هو كوفيد 19 يقدر يوصل للمخ ويعدي البلاد برين بارير؟ ويطلع ايه البلاد برين بارير ده كمان؟ البلاد برين بارير ده الحاجز اللي بيفصل المخ عن باقي الجسم، وبيتحكم في المواد اللي بتدخله، وليه دور كبير جدا في منع العدوى انها توصل للمخ. وبكده نرجع لسؤالنا، هو معقولة كوفيد 19 يقدر يعدي البلاد برين بارير؟ انا اسف على المفاجأة دي، بس فعلا في بعض الحالات بيقدر الفيروس يعدي البلاد برين بارير. بس لحسن الحظ ان الاعراض اللي بيسببها حسب مجلة ناتشرال نيوروساينس هي التشتيت، انعدام التركيز، واحيانا الاكتئاب والارق. بس يا ترى ازاي ده بيحصل؟ فاكر بروتين S1 اللي اتكلمنا عليه في الاول خالص؟ أو هو ده البروتين اللي العلماء عملوا عليه تجاربهم على الفئران وأكدوا إن البروتين ده بيعدي البلاد برين بارير. ده غير أصلا إن ممكن يأثر على المخ وجهازك العصبي من غير ما يعدي البلاد برين بارير، من خلال إفراز بعض المواد اللي اسمها سايتوكاينز اللي بتفرزها الخلايا المناعية لما تقابل الفيروس، ودي تقدر تعدي البلاد برين بارير وتخلي المخ يرفع درجة حرارة الجسم ويسبب أعراض الالتهاب التانية. بالتالي صحيح إن الفيروس ممكن يأثر في المخ، بس أبدا ملوش علاقة باللي شفناه في المسلسل والزومبي والكلام ده. بس أنا برضو مش عايزك تطمن على الآخر، لسه في نقطة أهم محتاجين نتكلم عليها، واللي أصلا مسلسل كوفيد 25 مبني عليها، وهي تحورات الفيروس. فاكر في الأول خالص لما قلتلك إن فيروس كورونا الحمض النووي بتاعه RNA مش DNA؟ فاكر؟ أو الفيروسات الحاملة للRNA بتكون أصغر وجيناتها أقل، وفي نفس الوقت التعقيدات بتاعت DNA في النسخ والتعبير عن الجينات مش موجودة، وبتتم بدقة أقل بكتير كمان. بالتالي بقى أسهل إنها تسبب عدوى وتتضاعف بشكل أسرع. بس في المقابل إمكانية حدوث أخطاء في الجينات دي بقى أعلى، واللي اسمها طفرات. وصحيح إن كتير من الطفرات دي ممكن ملهاش لازمة أو كمان تضر بالفيروس نفسه، إلا إن بعضها ممكن تخلي الفيروس يتأقلم مع ظروف بيئية معينة، ممكن تخليه يهاجم بشكل أعنف، ممكن تخليه يتنقل بين الناس بشكل أسرع، وكمان ممكن تخليه يغير شكله، بحيث لو انت اتصبت بالفيروس قبل كده وجهاز المناعة بتاعك قدر يتغلب عليه مرة وجهز له كمان الأسلحة اللي ممكن يقضي عليه بيها لو دخل تاني،
إلا إن الطفرات دي تخلي الفيروس يتنكر وما يقدرش جهاز المناعة يميزه، وبالتالي مش هيقدر يقضي عليه وممكن تتصاب تاني عادي جدا. وده بالفعل اللي حصل في الموجة التانية من الفيروس، لأنه حصل تحور مزدوج اسمه العلمي B1617، وسموه مزدوج لأنه حصل نتيجة طفرات من نوعين مختلفين خلته أكتر عدوى وقدرة على تجاوز الجهاز المناعي، واللي تم اكتشافه لأول مرة في الهند. وفي وقت تسجيل الحلقة دي الهند بتشهد موجة تالتة أعنف وأعنف، ربنا يسترها علينا. السؤال هنا بقى، هل ممكن بعض الطفرات اللي ممكن تحصل في الفيروس تخليه شبه أعراض كوفيد 25؟ قولوا لي رأيكم في الكومنتات تحت. بس في الآخر أحب أطمنك إنه حتى لو اتطورت الأعراض عمرها ما تبقى زي المسلسل كده، يعني شغل دراما بقى يا عم، عايزين يشدوك. بس خلينا متفقين إن يوسف الشريف لعبها حلو قوي بصراحة، وطبعا شابو يوسف الشريف. بس كده؟ ايه يا عم انت زهقت مني ولا ايه؟ فاضل بس نقطة أخيرة عايزين نتكلم عليها. فاكر الهبدة بتاعت المسلسل انه بيتنقل بالنظر من العين للعين باستخدام أشعة اسمها شومان؟ في الحقيقة الأشعة دي بالفعل موجودة حوالين كوكبنا الجميل، بس لم يثبت علميا حتى الآن على الإطلاق قدرتها على نقل أي فيروسات، ولا إن في حاجة اسمها فيروس بيتنقل من عين لعين. بس برضو ده ما يمنعش قدرة كوفيد 19 حسب الأبحاث اللي اتنشرت إن يدخل الجسم عن طريق العين، سواء كان متحمل على إيديك مثلا ودعكت في عينيك، أو حتى عن طريق الرذاذ اللي بيخرج من أنفه وفم الشخص المصاب. عشان كده احنا ممكن نسمع كلام المسلسل ونلبس فيس شيلد أو نضارة واقية، ده غير طبعا الكمامة تجنبا لأي إصابة، أو الأحسن إنك ما تنزلش خالص من البيت على قد ما تقدر. وفي الآخر بدأ ربنا إنه يعدي الوباء ده على خير ونخرج منه كلنا سالمين معافين يا رب. أحب أسمع رأيكم في الحلقة في الكومنتات، وياريت تبص على الديسكريبشن للحلقة هتلاقي مصادر الكلام ده كله، مش هنهبد احنا زي المسلسل. وياريت كمان تشترك في القناة وتدعمنا بلايك حتى يا أخي. وأخيرا في فزورة في الآخر كده بتحداكم إنك تحلوها. See you next mystery. لو عرفتها يعني باكتب الإجابة في الكومنتات تحت، وهنعلن عنها إن شاء الله الحلقة الجاية.